متابعيني الكرام، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. النهاردة هكلمكم في موضوع يخص طقم الأسنان، سواء طقم أسنان كامل أو جزئي بمشابك. ناس كتير بتشتكي سواء حديث التركيب لسه مستلمين الطقم أو بقاله عندهم فترة طويلة وبدأت المشكلة دي تظهر عندهم. هي مشكلة صعوبة التنفس وضيق النفس والأبنية، يعني توقف النفس أو الكحة الشديدة مع طقم الأسنان خاصة بالليل. يعني في ناس بيحصل لها الصبح طبعا، وفي ناس بالليل وهي داخلة تنام بتقلع طقم الأسنان وتدخل تنام تشتكي من كحة وضيق في الصدر وضيق في التنفس، صعوبة في أخدان النفس. وبالليل كمان للأسف ممكن تصحى بالليل على sleeping apnea، يعني توقف النفس أثناء النوم. طيب، الحل إيه للمشكلة ديت؟ عايزين نقسم الموضوع دوت لشقين: شق مع الناس حديث التركيب أو في بدايات تركيب طقم الأسنان، والشق التاني مع الناس اللي مركباه بقالها فترة وبتشتكي من المشكلة ديت. أول حاجة، لو أنا حديث التركيب ومستلم الطقم وبحس بالمشكلة ديت، نقدر نقول إن هي ممكن تكون مشكلة عدم تعود، ولو استمرت المشكلة في الحالة دي ممكن نشوف الحلول اللي هتكلم عليها في الآخر. ولكن طقم الأسنان في البداية زيه زي أي شخص ممكن يحصل له مشاكل. في ناس بيجيلها بسيلان في اللعاب، في ناس بيجيلها بجفاف في الفم، في ناس بتجيلها بغثيان وقيء، في بعض الناس بيجيلها لبس طقم الأسنان الجديد بأنها يبقى فيه صعوبة في التنفس أو كحة أو ضيق في الصدر. ده محتاج ان احنا نصبر شوية على الطقم، نثابر على لبس الطقم، ويبقى فيه مثابرة على لبس الطقم، تعود على لبس الطقم لغاية لما عضلات الفك وعضلات اللسان تبتدي تاخد على ان في جسم كبير غريب موجود جوه الفم. يعني أنا لو مسكت مثلا أي جسم غريب وحطيته في الفم، على طول أحس إن تعبان ونفسي رايح ومش عارفة أتنفس فيه جسم غريب، فما بالكم طقم أسنان، سواء طقم أسنان كامل أو طقم أسنان جزئي بمشابك، فأكيد هيبقى فيه مشكلة في الأول، عدم التعود. كمان ما ننساش إن بعد فقدان الأسنان الطبيعية بيحصل ارتخاء شديد في عضلات الفك وعضلات الفم، عضلات الشفايف، عضلات اللسان، وبتبقى الدنيا فيها ارتخاء جامد، وما بيبقاش فيه سبورت، ما بيبقاش فيه دعامة للفم، لأن خلاص الدعامة اللي هي الأسنان اتخلعت، سواء خلع كامل أو خلع جزئي. فبالتالي بيحصل ارتخاء للعضلات دي، فلما انا اركب الطقم يبتدي يعمل تون ويشد لي العضلات تاني، ويبتدي يشد عضلات الوجه وعضلات الفك وعضلات اللسان وعضلات الشفايف. التغير من الارتخاء للتون او الشده اللي حصلت في العضلات ده بيعمل مع بعض الناس صعوبه في التنفس وضيق في التنفس، والمشاكل اللي انا ذكرتها مع الكحه بتحصل مع بعض الناس. فمحتاجين ان احنا نصبر شويه على لبس الطقم. احنا عارفين ان المرحله الاولانيه في ارتداء الطقم بيبقى ليها مشاكل كتير، دي من ضمن المشاكل اللي لازم نستحمل شويه لغايه لما نجتاز مرحله التعود. طب لو المشكله دي استمرت، او لو انا من مرتدي طقم الاسنان بقالي فتره بلبسه وبدات تظهر المشكله ديت مع طقم الاسنان، المشكلة ديت بقى بتظهر العكس مع بعض الناس. ان انا لبست طقم الاسنان وتعودت عليه فترة طويلة، بدأت العضلات فعلا تبتدي تشد ويحصل تون، والعضلات تبتدي تشد ويبقى شكلها جميل، وعضلات الشفايف واللسان والخد والكلام ده كله، وبلبس طقم الأسنان لمدة مثلا 10 ساعات 7 ساعات الصبح، وده شيء جميل. اجي بقى اخلع الطقم، سواء بخلعه للتنظيف او بخلعه قبل ما انام واحطه في المحلول بتاعه علشان ادخل انام، ابتدي بقى احس ايه، صدري بدأ يتعب ونهجان والنفس مش عارف اخده والكحة وكرشة النفس بالليل. طب ده بسبب ايه؟ بسبب ان مع بعض الناس بيحصل برضو اختلاف التون، وعضلات الوجه مشدودة بالطقم، تيجي تقلع الطقم يحصل ارتخاء في كل دوت، ارتخاء في عضلات الوجه، ارتخاء في عضلات اللسان، في عضلات الشفايف، كله يرجع مرتخي، ويبقى فيه من جوه ترهل في الفم يعمل لي صعوبة في التنفس وصعوبة في دخول الهواء للرئة أو للتنفس بصفة عامة. فده بيعمل لي مشاكل التنفس. طب الحل ايه يا دكتور؟ نلبس الطقم ولا نقلع الطقم؟ احنا اتفقنا قبل كده في حلقات سابقة ان احنا لازم نقلع طقم الاسنان بالليل.
نقلعه بالليل. ولكن للأسف مع الناس اللي هي عندها مشاكل في التنفس لما بتقلع الطقم بيجي لها كرشة نفس شديدة قوي ونفسها بيروح تماما بالليل. هننصحها ان هي تلبس الطقم ولكن بشروط، وهقول الشروط دي في الاخر. طب ليه انا ما بحبش ان احنا نلبس طقم الاسنان اثناء النوم؟ لان انا اتكلمت قبل كده في حلقة منفصلة عن مخاطر النوم بطقم الاسنان، وقلت ان احنا ممكن ننام بيه اول 3 4 ايام من استلام الطقم علشان نتعود عليه. لما ننام بيه نصحى الصبح مش دريانين بيه ومش حاسين بيه، وده هيزود لي التعود على الطقم. ولكن بعد كده قلت ممنوع ننام بطقم الاسنان. طقم الاسنان لازم يتخلع ويتحط في المحلول المطهر بتاعه، وانام بقي فري ما فيهوش تركيبات متحركة خالص. ادي فرصة ان الفم يتنفس، يدخل له الاكسجين، تبتدي الدوره الدمويه تشتغل في الفم، مش حاجه كبسه على طول على اللثه وعلى طول حبس الدم زي ما بنقول، او منع سريان الدم وتنشيط الدوره الدمويه وتنشيط والاكسجين في الفم. لما بلبس طقم الأسنان حاجة على طول ضغطة بالليل على اللثة، ضغطة على العظام، وده بيزود لي من تآكل العظام. ولما تآكل العظام تزيد نبتدي بعد كده نشتكي إن الطقم واسع، لأن في تآكل في العظام وفي مسافة ما بين العظم وما بين الطقم، ونبتدي بعد كده نقول الطقم بيقع، الطقم مش ثابت. نبتدي نتجه بقى لإصلاح الطقم أو تبطين الطقم. كمان بندي فرصة لما نخلع طقم الأسنان، بندي فرصة إن إحنا ننظف الفم كويس، ننظف اللسان، وننام فريش نضاف، ونسيب برضو الطقم ياخد حقه في النظافة طول الليل. 7 ساعات النوم أو 8 ساعات النوم ياخد حقه في التنظيف في المحلول المطهر بتاعه بالأقراص، يطهر الطقم. وفي نفس الوقت ألبس الطقم بقى الصبح يبقى الفم نظيف والطقم نظيف، معنيش بعد كده من مشاكل الفطريات وتراكم البكتيريا ورائحة الفم الكريهة مع الطقم والمشاكل دي كلها. لكن نرجع تاني للناس اللي لما بتخلع الطقم بالليل بتجيلها كرشة نفس، رغم ان في ناس كتير لما بتلبس الطقم بيجيلها كرشة النفس. دي اختلافات شخصية، يعني في بعض الناس تلبس الطقم بالليل وهي نايمة تتعب ومش عارفة تتنفس وفي حاجة في بقها ولازم تخلعه علشان تقدر تتنفس. في ناس العكس اللي احنا بنتكلم عليهم في الحلقة دي النهاردة، ان لما بيخلعوا طقم الأسنان بيحصل ارتخاء شديد في العضلات وتبتدي يحصل لهم ضيق النفس. في الحالة دي إنقاذا لحياتنا وبطريقة استثنائية هنلبس الطقم بالليل، ولكن برضو ما نحاولش نكتر من النوم بالطقم. هنلبس الطقم بعد ما ننظف الفم كويس جدا، ننظف اللسان كويس جدا، بننظف الطقم كويس جدا، ونلبس الطقم وطقم كامل يكون ثباته كويس. لكن ممنوع النوم بالطقم ايا كان السبب للتركيبات المتحركة الجزئية اللي بمشابك، منعا لانها تتبلع او يتم استنشاقها او تدخل على الرئة وندخل في مشاكل كبيرة جدا بعد كده. يبقى احنا عملنا استثناء لمرتدي الطقم الكامل اللي بتجيلهم كرشة نفس لما بيناموا من غير الطقم. كمان عايزة أنبههم تنبيه إن إحنا ما نحاولش نفرط قوي في النوم بالطقم. يعني لما نلاقي عندنا كرشة نفس نلبس الطقم، لكن مش كل يوم علشان بعد كده ما يحصلش زي ما قلت لكم تآكل في عظام الفك وكل المشاكل اللي أنا ذكرتها بسبب النوم بطقم الأسنان. بستقبل استشاراتكم واستفساراتكم الطبية في التعليقات. لو في حد عنده أي استشارة طبية بيكتبها وبرد عليه. ادعموا الحلقة بالإعجاب أو اللايك، المشاركة للفيديو لتعم الفائدة، اشتراككم في القناة أكيد هتشرفوني. مش هطول عليكم، بتمنى لكم دايما متابعيني دوام الصحة والعافية، وأشوفكم في حلقة قادمة إن شاء الله.